انا مش عارفه ليه حاسه ان انا هاكلوني صراصير. كل ان في فخ. لا خير. ماشي اوكي يلا. طب نبدا كده، نشوف مين اللي هيبدا الاول. انا سحبت عن نفسي. اسحب. ماشي. طب ده ايه بقى؟ شايفين؟ نفتح مع بعض. انا فتحت وباكل. انت فتحت وبتاكل وانا مش هلحق اعمل حاجه. ده ايه؟ يا لهوي انا عرفت ده ايه. ده شطه وليمون. ودي ده تقريبا سبايس شطه وليمون. صح؟ بدل كده. هخلص الكيس كله يا لا جدعان. بدل فين الكيس ده؟ ايه ده؟ دي حاجه فلفل اسود وخل تقريبا. مش هعرف ادول الاثنين مع بعض. ده يا كان جماعه ده ليمون قوي ده. ده سبايس بس مش عارف هو ايه. ده ايه؟ اللي انت دوقتيه ده ايه؟ اللي معايا ده؟ الاولاني اللي كان معايا في الاول. انت بتغشيني ليه؟ ده اللي معاك ده تقريبا فلفل اسود وخل. طب انتوا شايفين كده؟ تاح والياض. بصي دي يا ابني بطل تاكل. استنى. اوه الثلاجه فيها ميه. قال انا جعان قوي قوي. ايوه هي دي اللي بتاعتي. هي حاجه شطه وليمون. حاجه مش بالليمون. هي شطه وليمون. سبايس. ماشي مروان انت شايف ايه؟ شايف ايه دلوقتي؟ مش شايف حاجه. يا دمه خفيف قوي. حاولت انسى. الاولاني ده سبايس شطه وليمون. تاني معلش طلباتك كترت. اللي انا اخدته الاولاني ده؟ اللي معاكي. لا انا مش ما ده حاساه ايه؟ ممكن اخد واحده كمان. هناكل. خد واحده يا ابني، واحده بس وما تقعدش تاكل كتير. ده لسه في حاجات كتيره. لسه اللي جاي جامد. اوه طيب. طب خدي ده بقى عشان ما يقعش. انا عرفت. انا عرفت ده ايه، وده بالفليفر اللي انا ما بحبوش. الظاهر ان انا اعمل عقد مع الشطه والليمون متهيألي. دوقلي كده. خدوه. لا ده مش شطه وليمون. ده ملح. ملح. لا انا عرفت ده ايه. تقريبا خلوا ملح. لا ملح. صح؟ ملح. انت بتقولي تمام بس. ما انا سايباكم خلصت. انت دقت دي؟ لا دي تعرف اسمها ايه؟ شمها كده. اهي خد. ممنوع شمي يا استاذ، انت بتغشي. لا انا صيدلانيه يا جماعه، بحب اشم الحاجه الاول. ده ايوه فوكس. انا ممكن اقول هو فليفر ايه؟ ايوه بقى. هي خدت كل الشيبسي ولا ايه؟ ماشي. انا حيران. على فكره انا متلخبط. احنا تكسبي بوينت انت وخلاص. انا عرفت ده ايه تقريبا يعني. وانا كمان عرفت ده ايه. ده بالطماطم. لا هتغشيني غلط. ايوه اكيد. تاخد البوينت بتاعتك. ممكن اقول ان هو فوكس وعلى الله يعني. تمام ماشي. انتي دي ساور كريم اند اونيون تقريبا. ازاي حددته كده؟ دي حاجات اسرار بقى. واللي كان معايا في الاول طماطم. ماشي معاكي طماطم في الاول. ونوعه ايه؟ وريني كده يا ابني. مروان واحد. ايوه انتي الصراحه زيرو. ماشي انا موافقه. لو شفتوا قولوا لي. مش للدرجه دي. ريحته مسحوق تفكير يا جماعه.
ايه ده؟ والله ما قادر حد يحس ان هو بلا طعم. مش عارف. يا جماعه هو ده تايجر بالسوسيس بالكباب يعني حاجه كده يعني. تايجر عمره ما عمل بالسوسيس والكباب. ولا بجد يا شيخه قولي كلام غير ده. يا غرا انت قول كلام غير ده. لا مش قادره خد يا ابني ده طب حاجه كيس فض كيس فض. دي الملبس مش دي الملبس بتاع صور صح؟ انا حاسه ان كده انا تعالى هاخد 3 بوينت.